السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة ونهاركم مبروك متتبعي دار القناصل داخل وخارج الوطن. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتنا. انا كنتواجد هنا حاليا في مدينة القنيطرة، المدينة الجميلة. بغيت نقربكم من محطة القطار الجديدة، يعني بمعايير دولية، واللي خدات جائزة فيرساي، يعني الهندسة المعمارية، واللي المهندس ديالها مغربي عفوا. وغادي نقربكم بعض المستجدات، بعض المعلومات على هذه المحطة، ونشوفوا الداخل ديالها كي داير. اذا بلا ما نطول عليكم، نمشيو نكتشفوا جمالية هذه المحطة وكذلك جمالية مدينة القنيطرة. وكيف ما كتلاحظوا معايا على الصور، يعني هذه هي محطة القطار القديمة. محطة القطار القديمة اللي تبارك الله يعني تقريبا من ايام الاستعمار. وحتى هي بعض المعلومات غادي نعطيكم على مدينة القنيطرة، حتى هي كانت محتلة من طرف المستعمر الفرنسي. كما عرفتوا ان هذه هي محطة القطار القديمة، لكن بجانبها تم انشاء هذه المحطة الجميلة. المحطة كما قلت لكم يعني تقريبا صراحة الله يعني دات احسن محطة هنا عندنا في المغرب، وكذلك دات جائزة فيرساي للهندسة المعمارية، الجائزة الدولية تقريبا الفرنسية. كما كتلاحظوا ان المحطة جات تبارك الله على واحد المساحة عفوا شاسعة. نعطيكم بعض المعلومات على مدينة قنيطرة. مدينة قنيطرة كاين فيها تضارب الاقوال، كاين اللي تيقول لك تأسست سنة 1912. هي بعض المعلومات عليها تعرضت الاحتلال المتعاقب عليها كما كتعرفوا منذ القدم، انه كانوا تقريبا عاشوا فيها هنا الفينيقيون، كذلك الرومان، وحتى كذلك تم تعرضت للاحتلال من قبل البرتغال عام 1515، وكذلك الاسبان عام 1614. وكما كنعرفوا كنا تاريخيا انه تم يعني استرجاع المهديه من طرف السلطان المولى اسماعيل. في الاول مدينه قنيطره كانوا كيطلقوا على اسم المهديه، اي القصبه. ديك الساعه ما كانش المدينه، كانت هي القصبه ديال كانت ديك الساعه واحد القصبه هي اللي كانت تقريبا في قنيطره. ما كانت بالنسبه للناس اللي ما كتعرفش ان القنيطره ايام الاستعمار كانت مقسمه الى 3 مناطق، يعني ايام الاستعمار. المنطقه الاولى منطقه عسكريه، وهي خاصه بالمصالح والمرافق العسكريه للجنود الفرنسيين، اي جنود الاحتلال انذاك. المنطقه الثانيه، وهذيك المنطقه الثانيه هي تضم الاحياء الراقيه اللي غادي تشوفوا في بعض الصور، وكان يعيش فيها تقريبا الجاليه الاوروبيه. والمنطقه التاليه هي الاحياء الخاصه بالمغاربه، حيث يطلق عليه هذه الاحياء
يعني احياء المغاربه، وكانت تقريبا تفتقر الى البنيه التحتيه الاساسيه للعيش الكريم. وكما كتلاحظوا يعني ما شاء الله، يعني الحله اللي اصبحت عليها المحطه يعني حله جميله صراحه الله، يعني معايير دوليه، وهذه كتدخل كتندرج من الجيل الجديد للمحطات الطرقيه اللي تبارك الله، اللي كما اشرت لهم في مواضيع سابقه انه تم ادراجها يعني من المشاريع يعني داخله في السياق ديال المغرب الحديث، كذلك جيل من الجيل الجديد للمحطات الطرقيه. والسؤال المطروح هو شكون هو المهندس ديال صاحب هذه المعلمه اللي دات جائزه فيرساي الدوليه. المهندس هو مهندس مغربي، والاسم ديالو هو عمر كوبيتي. عمر كوبيتي هو تابع لواحد الشركه يعني ديال الهندسه والاعمار الفرنسيه، هو كيشتغل معها، هو صاحب هذه المحطه الجميله اللي صراحه اعطت اضافه ورونق لمدينه القنيطره، المدينه الجميله. اذا كانت هذه نهايه حلقتنا معكم، حاولنا نقربكم من الاجواء ديال المحطه الجميله محطه القنيطره، ونعرفكم على المهندس وكذلك الداخل ديالها يعني مواصفات دوليه، وهذا جيل جديد كما قلت من المحطه الطرقيه كيضاف للمغرب ديالنا الحبيب. اذا نتلاقاو في موضوع قادم باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله.